السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، عودة من جديد بعد غياب طويلا. مرحبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، راهم عندنا ستة عجلات لهنا، ستة وكريفات مازالوا ما كسروش، مازالوا سما ما لحقوش عامين. كاين اللي عندها عام ونص وكاين اللي عندها عام وشهرين، كل وحده وشحال عندها، يتسمى كامل فوق عام. كاينه وحده برك اللي عندها عام والاخرين كامل فوق عام. وكاين زوج في هذو راهم ضاربين على حسب القول تاع مولاهم، والله اعلم. قال لك عندهم 40 يوم اللي ضاربين. وهذا خروف لك كتب ربي رانا مخلينه للعيد ان شاء الله المقبل. هذا هو تكسر في العيد الكبير يتسمى، ومن بعد كي جبرته برا دوكا راني مخليه للعيد ان شاء الله. l'essentiel كاينين ستة وكريفات هنايا، ربي يبارك ما شاء الله. خاوتي، فيهم زوج مولاهم يقول ضاربين ب40 يوم، قال لك ضربوا بالوكريف، والله اعلم. وحاجه زينة صافية، شعرها زينة ما شاء الله. اللي عجبو هادو الوكريفات وحب يشريهم في جملة عيط لي، مرحبا به، وكاين التوصيل بعد المفاهمه. ودعمونا خويا ناصر بزاف بزاف ب les commentaires و les j'aime. ومرحبا بكم خاوتي، واللي تخصو زوج ولا يخصو وحده ولا يخصو ثلاثة فانيك مرحبا به. l'essentiel كاينين ستة هنايا، وعيطوا لي في الرقم كيما العادة 07 78 75 50 48، ولا على الرقم نجمة 05 58 37 08 07، ولا على الرقم موبيليز 06 64 38 57 65. مرحبا بكم خاوتي، وكاين التوصيل بعد المفاهمة. وراني فاتح الفايبر والواتساب بال numéro تاع النجمة اللي هو 05 58 37 08 07. مرحبا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي، في هذا الفيديو اللي نصور لكم كل ثلاثة وحدهم. هادو ثلاثة، كاين هادو زوج هما اللي قال لي مولاهم ضاربين عندهم 40 يوم، والله اعلم. قال لي عندهم 40 يوم اللي ضاربين، والله اعلم، يتسمى ما نبيعلكش garantie. كاين هادو ثلاثة راهم مع بعض، سلعة شابة ما شاء الله، ربي يبارك، سلعة شابة ما شاء الله. او الخريوف هذا دائما يجي تصور مع الوكريفات. هاي سلعة ما شاء الله. كاين فيهم هادو الزوج اللي راهم مع بعض، اللي فيها الابيض وفيها الكحل ياسر، قال لك مولاهم ضاربين ب40 يوم. ومرحبا بكم خاوتي، كاينين ستة، وعيطوا لي في ال numéro 05 58 37 08 07. مرحبا بكم، ولا بعثوا لي في الفايبر ولا في الواتساب اللي حاب يتواصل معايا. سلعة ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وهادو ثلاثة الاخرين ها هم، هادو ثلاثة واحد اخرين. ها سما كاين ستة، ثلاثة الاولانيين وهادو ثلاثة، كاينين ستة. سلعة ما شاء الله، ربي يبارك، عاقلة، شعرها زينة، صفاوة صافية. وعيطوا لي في الرقم موبيليز 06 64 38 57 65، ولا عيطوا لي في الرقم جيزي 07 78 75 50 48، ولا عيطوا لي في النجمة اللي فيه الفايبر والواتساب 05 58 37 08 07. مرحبا بكم خاوتي، وكاين التوصيل بعد المفاهمة. سلعة شابة ما شاء الله. اللي يحب يجي ويشوف بعينه اللهم بارك، مرحبا به، واللي ما يقدرش يجي يبعث لي عربون ونجيبهم له، ماشي مشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي، هاي السلعة هنا راهي مطلوقة باش تبان لكم à l'aise، ماشي ساعة يسمى كانت مربوطة، بالك الواحد يقول اودي ما بانتش مليح ولا كانت معلقة ولا كذا. دوكا راهي مطلوقة. هاي السلعة ربي يبارك ما شاء الله. كاين ست حبات إذا كتب ربي، كاين فيهم ست حبات. روح اضرب هذه منه. هاي السلعة ما شاء الله خالتي، ربي يبارك. ها ضرب هذا زوج، اطلع فوق المنجور واضربها. وكما العادة عيطوا له في الرقم 07 78 75 50 48، ولا على الرقم موبيلي 06 64 38 57 65، ولا. ابعثوا لي في الفايبر ولا في الواتساب في ال numéro تاع النجمة 05 58 37 08 07. وهذا هو الخروف اللي تكسر لنا في العيد هذا اللي فات، رانا مخلينه ان شاء الله غير العيد الكبير اللي راهو جاي لك تبربي. هاو déjà برا ربي يبارك، راهو ما شاء الله. ومرحبا بكم خاوتي. وكاين التوصيل بعد المفاهمة، والفايدة كامل كي تدعمونا خويا ناصر ب les commentaires و les j'aime. خليهم خليهم خليهم. هاي السلعة ربي يبارك خاوتي. خليهم يجوا لهنا أحمد. اضرب بيجو، اضرب بيجو. خليهم خلاص، خليهم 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 خليهم. إيه. هي نذكركم في الرقم 05 58 37 08 07. وراني نحط لكم ال numéro في الفيديو. ومرحبا بكم خاوتي، ودعمونا خويا ناصر بزاف بزاف. ومرحبا بكم عندي خاوتي. واللي يخصو وكريف تاع وليمة ولا وكريفه تاع تربيه مرحبا به. بسم الله الرحمن الرحيم خاوتي، السلام عليكم. هاهم كاينين هنايا هادو 7، وراهم كاينين 3 لداخل، دوك نصورهم وحدهم. سلعة كيما راكم تشوفوا، كاينة وحدة فيهم اللي صغيرة شوية راهي في وسطهم. سلعة كيما راكم تشوفوا هكا، كاين فيها دوك الزوج كحلة وبيضاء، يتسمى كاين 10 كلش. كاين زوج كحلة وبيضاء وكاين 8 حمراء وبيضاء كيما راكم تشوفوا. دوك نزيد في الفيديو الاخراني دوك نزيد لكم هذوك 3 اللي مازالوا. سلعة تاع مستقبل ربي يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم. عيطوا لي في الرقم 07 78 75 50 48، ولا عيطوا لي في الرقم نجمة 05 58 37 08 07. مرحبا بكم. اللي حاب يشري هذو 10 في جملة ولا يشري معاهم البقرة كاين 11، مرحبا به.